ايه يا بسمه نازله باليافطه دي يا بسمه؟ ايوه. اليافطه دي مكتوب عليها ايه؟ ها نزليها شويه، نزلي اليافطه شويه. اسمك ايه؟ بسمه علي عادل. اسمك ايه؟ بسمه علي عادل محمد الحسن. بسمه علي عادل؟ بسمه علي عادل محمد الحسن. وانت نازله التحرير ليه النهارده يا بسمه؟ ماما اللي نازله مش انا. نازله علشان ايه؟ ضد الفلول. ها حلو. نازله عشان ايه؟ وفاء للشهداء. وفاء للشهداء وضد ايه؟ وضد الفلول. ها الفلول. ضد الفلول. اسمهم ايه؟ الفلول. الفلول. ماشي يا بسمه. اصغر صغير.